السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا ولا من البروجي ديالنا اللي هو الرياكت سوشيال نيتورك، وراد يكون هذا هو الجزء الأخير. مع دايرة بان شي بوغ من عند شي واحد صيفطو اللي أنا ما شفتوش، فغادي نقدوه. المهم بقالنا لي بوغ ديال أنه فاش كنزيدو مثلا شي كومونتير كنقولو السلام، فاش كنزيدو الكومونتير فكيف كتشوف ما كيتافيشاش فاش كيتزاد الكومونتير كيمشي لنا داك البوطون ديال لا سوبريسيون، وحتى فاش كنسوبريمي كيعاود يمشي لنا. فغادي نديرو واحد غنجي لهنا الكومونتير، فنفس داكشي اللي درنا مع ليماج غادي نديرو حتى هنا. هادشي اللي درنا هنايا شتي كومونت بوست باي عادي. قلنا غادي نديرو كيما درنا هنا في ليماج. فغنجي لهنا غادي نزيد واحد الفاريبل نقول كونست بوست باي غادي نعطيها هاد لابارتي هادي. هنايا غادي نديرو غير بوست باي، نزيدوها هنايا. دابا عندي هاد الفاريبل اللي هي بوست باي هي باش غادي نخدم هنايا. بلاصة هادي غادي ندير بوست باي او صافي. هادشي اللي كاين. فغادي نديرو واحد التيست ونشوفو. فإلا جينا دابا حنا عندنا هنايا هادو، إلا جينا سوبريمينا هاد السلام، فإلا درنا سوبريمينا فهاد سوبريما هي بقات شتيها، وهذا بقى هذا هنا. ممكن أنني نزيد شي كومونتير خور فهو تزاد وهي تزاد شتي هنايا. فهذا حنا حلينا المشكل. بقالنا المشكل الآخر هو ديال إلا كنظن بأن حتى إلا زدنا شي بوست كاين نفس المشكل. درنا فاليدي فكاين نفس المشكل، ما كتزادش ليماج، كتعطل، وحتى ليماج ما كتزادش، يعني بجوج بيهم لا ليماج ولا الاخر. فغادي نديرو نفس البلان. غادي نجيو لهنا غادي نرجعو للبوست، غير هو غادي نبدلو من بوست من كومونتير لبوست. هنايا بلاصة كومونتير نديرو بوست. هنايا غنجيو نهزو هاد البوست باي غنخدمو بيها. حنا هنايا ليماج غنديرو بوست باي و شنو اخر، ومني هنا غنديرو بوست باي. فإلا درنا اكتواليزي دابا فدابا إلا جينا درنا مثلا بغينا نسوبريميو هاد البوست هذا، فإلا سوبريميناه فهو تسوبريما راه بقى عندنا مافيشي فهمتي. هذا ماشي ديالنا، ما مافيشيش عندنا البوطون حيت هذا حليم العلوي هو اللي زايد فهمتي. فإلا سوبريمينا هذا فهو تسوبريما وبقات عندنا هنا البوطون. فهاد الشي كنظن مازال شي حاجة أخرى نشوفو هنا. مازال كنظن مازال هنايا. فهنا إلا درنا جيم فما كتإكزيكوتاش، هي كتإكزيكوتا لأني ما كتافيشاش فهمتي. فخصنا حتى نأكتواليزيو عاد تافيشا عندنا. دابا عاد تافيشات. باش نحلو هاد المشكل هذا غادي نزيدو واحد اللعيبة اللي غادي نزيدوها في الريديوسر. فاش نديرو اللايك ولا فاش نسوبريميو لي كومونتير. غنجي لهنا فعندي فين هنا الديليت، عندي هنا اللايك. فهنايا في ستيت غادي نموديفيو حتى اليوزر بوست غادي نموديفيوهم. غادي نخدم فكيف درنا هنايا في هاد الأراي هادي كنفلتريو على إلا كان اليوزر، إلا كان البوست اي دي كيساوي الاكشن بوان بيلود بوان اي دي ديال البوست كنموديفيو اللايكس. فنفس الشي غادي نديروه. غادي نزيدو واحد
الأراي واحدة أخرى نسميوها new user updated posts. فهنايا new updated posts، هنا new user updated posts، وكندورو على اليوزر بوست وكنفلتريو. إلا كان البوست بوان posted by id كيساوي لنا الاكشن بوان يوزر ايدي. إلا كان السيد اللي مصيفط البوست اللي زاد البوست هو نفسو هذا اللي دار اللايك ولا دار الانلايك، فكنموديفيو اللايكس ديالو، كنزيدو فيهم اللايكس حتى هما، وكنريتورنيو state.userPost. ما كانش كنريتورنيو state.userPost كما هي. واحد القضيه اخرى نسيتها هي هاد ريتورن state.post، فخصنا نزيدوها حتى هنايا داخل if. فهادي نسيت ما زدتهاش هنا if، ديرها لداخل. فخص هنا من نموديفيو اللايكات نريتورنيو البوست ما كانش كيساوي، غير ريتورنيو لي بوست كما هما، كما القيمه اللي كانت فيهم قبل. وهاد نيو بديت البوست غادي نجيبوها ونزيدوها هنايا نعطيوها لها. فهاد الكود هذا انا عاد درتو دابا عاد، حيت هذاك القديم اللي كان عندي واخا جربتو مابقاش يخدم، ما عرفتش راك شفتي راه في الاول فاش درت ديمونستراسيون كان خدام. anyway حنا ما عندناش مشكل، حنا اي حاجه عندها الحل فهمتي، ما تعصب ما تقلق. فإلا جينا دابا ودرنا اللايك فهي تزادت اللايك، فإلا حيدنا اللايك تحيدت، فإلا زدنا اللايك تزادت. إلا مشينا لرجعنا لاكوي ديالنا نلقاو بأن اللايك راه ديجا كاينه. هذا فيما يخص اللايك. بالنسبه للكومونتير مثلا الا سوبريمينا شي كومونتير فنفس الشيء اللي درنا هنايا، غنجيو هادي غادي نكوبيوها، غادي نبدلو غير السميه افتر كومنت اكشن، نزيدو هنا يوزر ابديتد بوست. ممكن انك تبدل دير السميه اللي بغيتي، وهنا يوزر بوست، وكنفلتريو الا كان عندنا البوست بوستد باي، يعني السيد اللي حط البوست هو كيساوي لنا اليوزر اي دي، كان كيساوي لنا اليوزر اي دي. غادي نموديفيو لي كومونتير، وما تنساش دير ريتورن ستيت هنايا، حيت راني نسيت ما زدتهاش ستيت بوست، وهنا ريتورن ستيت بوست، هنا ماشي ستيت بوست وانما يوزر بوست. فإلا ضغطي ولا هادي فعاود الفيديو شوفو وغادي تفهم. وهنايا غادي نهزو هاد افتر كومنت اكشنز، وبلاصه هاد اللعيبه اللي زدنا هنايا غنزيدو هنايا. فهذا هو الحل اللي لقيت انا دابا في هاد الساعه هادي. وغادي نجيو سيدي دابا عندنا هنايا، الا مشينا للبروفيل ديالنا فعندنا البوبليكاسيون، فنشوفو الا زدنا شي كومونتير، درنا السلام زدنا كومونتير لراسنا، فنعينو نشوفو واش غيعطينا ولا ما غيعطينا والو. ما تغير حتى شي حاجه، فهو اداليت كومونتير كاين، ولكن هنايا اليوزر بوست هي هادي كومونتير مازال الراي زيرو. اذا هاد الكود هذا ما خدمناش. فشنو كنا تستينا؟ قلنا بوست باي كيساوي لنا الاكشن بوين يوزر باي افتر كوماند يوزر ابديت بوست، هي اللي عطينا لنا افتر كوماند يوزر ابديت بوست. فهنا يوزر بوست اف بوست بوين بوست باي اي دي كيساوي لنا الاكشن بوين بيلود بوين يوزر اي دي. ماشي البيلود، فما عندناش البيلود، عندنا اليوزر اي دي. داكشي علاش ما صافيش، حيت حنا اليوزر اي دي راه ما كنصيفطوش في البيلود. البيلود هنا كتساوي لنا غير البوست اللي رجع لنا، اليوزر اي دي بوحدو. داكشي علاش فغادي نديرو اكتواليزي فهو الكومونتير هو هذا. فنفترضو دابا زدنا شي كومونتير واحد اخر، السلام درنا اونطري فهو تزاد، هما ولاو جوج. فإلا جينا سوبريمينا هذا الاول فهو تسوبريما ولا واحد. يا صاحبي عرفتي يحمقني هاد البروجي هذا حق الله، حيت داكشي اللي خدمت انا في الاول ما انا دابا هو في الحقيقه خدمته بالزربه في الاول. داكشي علاش خدمته بالزربه،
كيف الزرب تعطل. فداك الشيء علاش هو ما لاخرش ما فداك الشيء علاش ما يعني ما كانوا دي زيرور. فاش كتخدم بالزربه كيكون مشكل. فهنا عاوتاني فاش نسوبريميو لو بوست، دابا الا سوبريمينا هاد البوست من هنا ما غاديش غادي يبقى عندنا هنا، ما غاديش يتسوبريما، هو غيتسوبريما غير هو ما غاديش يتحيد من الاخر. فغادي نديرو نفس داكشي اللي كنا درنا من قبل. هنا عاوتاني غادي نقولو updated user posts، وغادي ندوزو في اليوزر بوست غنفلتريو وغنقولو الا كان هنا غادي نديرو user id نجيو لهنا، وهنايا غادي نديرو post ماشي post باي و user id لا post باي id الله يعرف هذا. وهنايا غادي نعطيوها اليوزر بوست. هنا غنقولو يوزر بوست يوزر بوست غادي نعطيوها الابديتد يوزر بوست. هادي منين نسوبريميو عاوتاني. فغادي نجيو نديرو هنايا، فغادي نتستيو دابا الا سوبريمينا عاوتاني هنايا. فغادي نديرو هذا حنا سوبريميناه. شوف فريموف بوست ولاني ما تموديفي حتى لعبه، مازال عندنا اليوزر بوست فيها النال. فالايرور فانا درت حتى بوز حيت ربما تكون كتسمع في الباك جراوند فكيكون الصداع على برا. فكاين شي براش يا صديقي دابا كيطيحوا الهضره وانا ما كنبغيش، حيت دابا راه كاين معنا حتى الاخر الجنس اللطيف اللي كيتابع، فما خصناش تسمع شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. للاسف الشديد فوالو التربيه زيرو يا حبيبي. المهم ماشي غادي نديرو، فغادي نديرو نفس داكشي اللي درنا هنايا، فهو نفسه كنعاودوه هنايا. ما نديروش اليوزر اي دي اللي كنت داير انا فهاديك ايرور. فغادي نديرو نفس هادشي اللي درنا هنا، فقط غادي نبدلو الاري اللي هي يوزر بوست. من بوست غنبدلوها اليوزر بوست، ويوزر بوست غنعطيوها الابديتد يوزر بوست. هذا مكان. دابا غادي نديرو هنايا خصني حتى البوست دبي، حيت راني انا هنا كنسوبريميو غير الاخر، فخصنا حتى البوست دبي، خصنا حتى اليوزر يكون هو مول هاد فهمتي، يكون هو مول هاد البوست هذا. فغادي نتيستيو، غادي نقولو اف بوست بوست دبي اي دي كيساوي الاكشن يوزر اي دي. فعاد غادي نديرو الريتورن، غادي نريتورنيو خص يكون هو اللي مول هاد فهمتي مول البوست فهمتي. فهنايا قلنا كنتستيو الا كان لي بوستا هو صاحب يعني الاي دي ديال اليوزر هو نفسه اللي يعني اللي زاد البوست، فعاد كنسوبريميوه من لا ليست ديال لي بوست اللي عنده فهمتي، باش ما نسوبريميوش شي بوست اللي ما عندوش هو في لا ليست ديالو. فدابا الا جينا درنا الا درنا لايك ولا حيدنا راه كتزاد، الا حيدنا كومونتير راه تحيد، ولا حيدنا البوست تحيد. ممكن تزيد هنايا الا كانت بحال كيف درنا هنا اوكين دوني، الا كانت لا ليست فيد افيشا هنايا اوكين دوني، حيت انا راني عييت غادي نوقف. فهذا مكان في هذا البروجي هذا. فكما كتشوف كنزيدو لي بوست ديالنا، كنزيدو لي كومونتير، كنحيدو كومونتير، كنزيدو بوست ولا تويت ولا اللي بغيتي سميها. كلشي مريقل. كان شي اشكال ولا شي حاجه فخلي لي في كومونتير ولا صيفط لي في الفيسبوك
ودابا نخلي انا الكود سورس دابا نخليه في كيسميتو دابا نخليه في شي تعليق، سواء في التعليق الاول او لا في الديسكريبشن. فممكن اننا نتابوناو او لا نتيزابوناو عند اليوزرز، فممكن انني نسويفي او لا ما نسويفيش، ممكن انني نشوف لي بوبليكاسيون ديالهم. ف شتي درت هنا سو ديزابوني، ما ديزابوناش، فهو ديزابونا. فبالنسبه لي كومونتير كما قلنا ممكن نسبريميهم. شفت هنا ما كيتسبريماش فاش كنشوف البوبليكاسيون ديال شي حد اخر، شتي من غيري انا، يعني من غيري انا اللي بوستيت. شتي فاش كندير لايك ولا ديسلايك ما كتافيشاش، هي كتاكزيكوتا غير، هي ما كتافيشاش من غير ديالي انا. شتي تقدر تحيدها كاع من هنايا، مثلا تخلي غير اليوزر انه يدير، ولا نشوف شنو دايرين حنا في اللايك. حيت عييت يا صديقي بغيت نوقف. فهنا قلنا البوست الا كان هو هذا، وهذا الا كان اليوزر بوست. الا كان كيساوي، هنا درنا الا كان كيساوي اليوزر اي دي. اذا تما ما كيلقى بانه ما كيساويش اليوزر اي دي، داكشي علاش. اذا نحيدوها وصافي، هذا هو الحل اللي كاين. نحيدوها من هنايا، نحيدوها هادي من هنا. فنعاودو نموديفيو عاوتاني، ما عندنا ما نديرو يا حبيبي. نحيدوها ونجربو عاود. الا دازت صافي، الا دازت راه حنا مزيانين، ما دازتش راه حنا مزيانينش. حتى هنايا نفس الشيء. فلي بوغ راه كيما قلتلك لي بروجي الكبار راه هما هادو، راه الناس كيديرو بروجيات كبارين فهمتي، كيدوز الوقت راه كيبانو دي بوغ، ولا بحال دابا تدخل غير الجيت هاب تمشي لاي بروجي كتعرفو. حتى انا شفت في كرييت رياكت اب غتدخل الجيت هاب غتلقاها. فدابا هي كتزاد، هي كتسبريما. الا زدنا شي كومونتير هو كيتزاد، شتي. الا سبريميتو هو تسبريما. وإلا مشيت للاخر البروفيل ديالي، فكاين عاوتاني واحد البوغ اخرى. شتي انا باش كنمشي للبروفيل ما كيافيشيش السميه، هادي ماشي مشكل، هذا غير اليوزر اي دي ما كاينش تما، ماشي اشكال. فهنا نقدروا نديروا هاد هنا هي جيم. فصافي هو كلشي دابا مريقل بلا ما تيستي على داك بانه هو مول الاخر. فهو زدنا الكومونتير، حيدنا الكومونتير، صافي. بقى هاد البوغ هادي دابا نشوفها، نقدر ندير عليها شي فيديو اخر حيت عييت دابا غادي نوقف. بقيت ديال الغدا بقات واحد 5 دقائق الغدا، خصنا نمشيو نتغداو. فهنا بلا ما تيستي على بانه هو صاحب الاخر معليش نحتاجوها، فلتري وصافي. ونفس الشيء هنايا. والمهم الا كانت شي بوغ اخرى اللي انا ما شفتهاش، شي حاجه اللي ما شفتهاش، فخليها لي في كومونتير. وحاول انك تقدر كاع انت شوف، حاول علاش ما ديرش واحد القضيه هي انك تحاول تريكل هاد المساله هادي. علاش انني فاش كنمشي لهنا كتبقى هنا ليماج كتبدل، ولكن كتبقى لي هنا هاد العلاوه. عرفت دابا عرفت المشكل منين كاين، فهمتي. ولكن في لي زابوني، حتى لي زابوني وهادي كيبقى عندي فيهم نفس البلان. الا عاودت درت اكتواليزي، حيدت لابونمون مع داك العلوي اللي كنت مابوني عنده، داكشي علاش. فانا عرفت البلان فين كاين. الا حاول انك ديرها، الا ما عرفتيش دابا نشوف انا نديرها في شي فيديو نشوفوا علاش المشكل. المهم اللي جا شي بوكس اللي بانت له شي بوغ ولا شي ايرور اللي انا ما شفتهاش، يخليها لنا في كومونتير ولا يصيفطها لنا في السورس كود، يصيفطها لنا في ميساج. ودابا نخلي انا السورس كود، نخلي السورس كود. اجي شت واحد شت داك الميساج ديال الاخر تسبريما.
البوست ديال داك ديال هذا هنايا شتيه حيت انا ماشي تسوبريما حيت ما بقيتش مابوني عنده فصافي اسمح لي فما زدوش عليا راني عييت فما بقيتش مابوني عنده ما تافيشاليش البوست ديالو حسبني تسوبريما قلت انا كيفاش تسوبريما هو البوست وهو اليوزر ماشي فهو عاد تزاد صافي غير سمحوا لي ما زدتوش عليا باش تعرفوني بانني صافي راه الباتري فابل حيت دابا راه هادي شي 3 السوايع وانا راني كنهضر دابا انت راه ربما حيت كتشوف الفيديو كل نهار فكما قلت لك صافي هذا مكان الباتري فابل فحتى كيجيو عندي كيدقوا عليا كيديرونجيوني داكشي علاش راني كنوقف كل مره كنوقف. المهم البروجي ديالنا هو هذا فكان شي اشكال ولا شي حاجه صيفط لي في الاخر في كسميتو فحتى هنايا راه غادي يقول لك الاي دي ما كاينش فدير نفس داكشي اللي درنا في هادو امور اللي خصك تزيدهم من راسك فحاول انك تزيدهم غيقول لك الاي دي ما كاينش فدير هادشي اللي درنا هنا الا ما كانش جي دبليو توكن يافيشي لنا كونيكتيفو بور فوار كدا فهمتي ديرها في البروفيل هنايا ماشي تيستي هنا الفوق هنايا الفوق تيستي ولا راه نتيستيوها حتى بلا شي ديجا كاينه هنايا غنزوها ونزيدوها هنا في البروفيل فهادي عاد شفتوها حتى هي بلا ما نديروها هنايا بونيس في حال زميله ما كانش جي دبليو توكن ولا اليوزر اي دي. المهم راه نشوفو نمشيو للبروفيل كنظن دابا ما غاديش يعطينا حيت ما مكونيكطيش حيت انا كنقلب على تشيك اوت ما كيلقاش. المهم دابا هادي حتى هاد لي بروفيل كاع زيدي الا ما كانش جي دبليو توكن ما كانش مكونيكتي بلا ما يافيشي هاد البروفيل فهمتي بلا ما يافيشيه فهاد لي بروفيل في لا ليست ديال البروفيل اليوزرز لا راه نمشيو لداك اليوزرز كاع ماشي مشكل نريغلو هادشي اللي بسيط نريغلوه بسرعه. فهنا في اليوزرز هنايا في اليوزرز فإلا ما كانش بلا ما يافيشي لنا داك لا ليست ديال البروفيل الا ما كانش جي دبليو توكن يافيشي لنا كونيكتيفو بور فهمتي فنعاودو نشوفو دابا فصافي شتي كونيكتيفو بور فوار ماشي لي تويت وانما لي بروفيل ونفس الشيء هنايا بور فوار لو بروفيل ولا شي حاجه هكذا لو بروفيل فهمتي. فهذا مكان هادوما دابا اللي باينين لي فهاد الساعه بانت شي حاجه من بعد راه غادي بانت شي حاجه راه دابا ندير شي فيديو نقادها. هذا مكان فنشوفو في ربما دابا نشوف. المهم الا كانوا دي بوك راه دابا ندير شي فيديو نصلحوها ما كانوش شي ما شفتكم ما صيفطتوا لي حتى شي حاجه. دابا ندوزو للبروجي القديم اللي هو غادي يكون اي كوميرس اي كوميرس برياكت جاس وعاد من بعد غادي نشوف واحد الاي كوميرس بلا رافل حتى هو دابا نعاودو راه ديجا درتو دابا نعاودو. فهذا مكان وصلتي لهنا برافو عليك وصلتي حتى لهاد النهايه وبديتي البروجي من الاول فما عندي ما يتسالك. فحاول انك تعاود هادشي اللي درنا بحال مثلا هذا دابا بروجي السوشيال نيتورك حاول تعاودو نتا وديرو بلوغ فراه بهاد الطريقه هادي باش غادي تتعلم. فإلا ما درتيش هكذا راه ما عمرك تتعلم. هادي ديها من عندي خصك ضروري ما تبراتيكي باش تتعلم. فحاول دير هادشي عاودو عندك وعاودو بالطريقه ديالك وإلا بانت لك شي حاجه انا درتها ماشي هي هذيك عاودها بالطريقه ديالك انت اللي كتشوفها صحيحه. وهذا مكان في هذا البروجي اللي كان طويل جدا فحاولت ما امكن انني نعطي داكشي اللي عندي راه عطيته فما خبعنا عليكم حتى شي حاجه. فجيم بارطاجيت ابونا في لاشين الا كنتي اول مره كتشوف هاد لاشين ونشوفو في فيديو قادم